بالتاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح يولم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح يولم جميل الشيام شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سبحان الله سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين ما شاء الله ما شاء الله العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين محب سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين
برب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المهتدون بنور جماله بلغ العلا بكماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسن الجميع خصاله صلوا عليه بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله وفرقت ترقي بخير तेरी जात नूर मुबीन है तेरी जात नूर मुबीन है जो जुबान हक है जुबान तेरी सल्लो अलैहि व आलिहि सल्लो ले